السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يلا بينا نعمل الغريبة. كل سنة وانتم طيبين. ودي بقى من الحاجات السهلة جدا، بس في نفس الوقت في بعض التفاصيل كده لو مشيناش عليها بتلاقوا الحاجة السهلة دي يعني اتقلبت خالص وباظت معاكي. تعالوا نشوف كده ايه المشاكل اللي ممكن نواجهها واحنا بنشتغل في الغريبة، وازاي تعمليها وتطلع معاكي احلى من بتاعة المحلات كمان، واحلى من الجاهزة بكتير، وتدوب كده وانتي بتاكليها. تعالوا نشوف بقى الطريقة. ولا بتشقق ولا اي حاجه خالص. ولو حصل معاكي وكل ده المشاكل اللي انا قلتلك عليها دي حصلت معاكي، هقولك ازاي تتفاديها وتعالجيها ازاي. يلا بينا بقى نبتدي الفيديو. بس قبل ما نبتدي الفيديو يا ريت تشتركوا وطبعا اهم حاجه اللايك عشان ما نحسش ان احنا تعبنا راح على الفاضي. يلا بينا بقى نقول بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاه والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. في البدايه بس شايفين، عايزه اوريكم بس بتدوب قد ايه. شايفين مجرد ما بمسكها كده بايدي بتتكسر بسهوله جدا، بس في نفس الوقت مش اللي هي بتدوب دوبان اللي هو ايه، بتتهري معاكي كده وما تقدريش تخزنيها، لا، هتتخزن معاكي وتبقى زي الفل. يلا بينا بقى نشوف الطريقة. اول حاجة بقى في الغريبة لازم تختاري نوع دقيق يكون كويس، يعني دقيق للمخبوزات، ما تجيبيش اي دقيق. وبعد كده هقولك على مقدار سهل جدا، ايه هو؟ نص كمية الدقيق هتحطي سمنة وتشيلي منها، ونص كمية السمنة هنحط سكر بودر. يعني ايه بقى؟ تعالوا نشرح الكلام ده عملي. يعني انا استخدمت لكل كوبايتين من الدقيق هحط كوباية من السمنة، وطبعا هحط نص كوباية من السمنة هشيل منها معلقتين، وهحط نص كوباية السمنة دي نص كوباية من السكر. فهمتوا الطريقة ازاي؟ يعني كوبايتين الدقيق عليهم كوباية الا معلقتين كده كبار من السمنة، وهحط عليهم نص كوباية من السكر البودر. هي دي المقادير بمنتهى السهولة. بلاش تحطي كوباية السمنة كلها عشان ما يفرش معاكي ويبقى يعني عايزة اقولك ان هو ايه، ممكن يفرش معاكي ويسيح معاكي في الفرن. بعد كده بقى ابتديت ان انا اضرب السكر مع السمنة كويس جدا. ما ينفعش طبعا استخدم زبدة. ضربت السكر مع السمنة كويس قوي بالمضرب اليدوي او بمضرب الكهربائي او اي حاجة عندك، اي اداة عندك ممكن تستخدميها، لحد ما بقى السكر لونه بيض، هو السمنة كده بقى لونه كريمي. بعد كده بعد ما وصلنا للمرحلة دي، اهم حاجة ضربناه كويس جدا. بعد كده نبتدي بقى نعجن، ننزل بالدقيق. وممكن نحط باكت من الفانيليا وممكن ما تحطيش، اي حاجة اختيارية. لو انت حاسه ان السمنه بتاعتك ريحتها مش نفاذه، بس طبعا الغريبه لازم تستخدمي نوع سمنه يكون حلو جدا، ويفضل طبعا السمنه البلدي. فلو حسيتي ان انت ممكن يعني تضيفي الفانيليا، باكت الفانيليا بيفرق في طبعا في الريحه، ممكن تضيفيه وممكن ما تستغني عنه لو سمنتك زي ما قلتلك نوعها حلو. هبتدي بقى اعجن العجينه دي كويس شويه كده، لحد ما اول ما ابتدي اكورها. شايفين اتكورت معايا بمنتهى السهوله، لا شققت ولا اي حاجه خالص. هاخدها احطها في التلاجة شويه لمده ساعه كده ترتاح. وبعد كده هبتدي اجيب الصينيه بتاعتي، صينيه الفرن من غير ورق زبده ولا اي حاجه خالص. هبتدي اشكلها بمنتهى السهوله. لو انت حابه تعملي اختبار ليها، ممكن تاخدي واحده كده او اتنين وتحطيهم في الفرن وتشوفيهم هل هم فرشت معاكي ولا هي زي ما هي واحتفظت بشكلها وبقوامها. ممكن تختبريها. لو انت واثقه ان عجينتك تمام والدقيق بتاعك كويس جدا، فعادي ممكن تشتغلي بيها من غير اي ما تجربي ولا اي حاجه. بس يا ريت بس نحط معلقه سمنه كده في الصينيه، يعني زيادة تأكيد. بس متقلقوش، هي طبعا كلها سمنة أصلا، فهتسيح يعني مش هتلزق معاكي خالص يعني. تعالوا بقى نقول بقى ايه المشاكل اللي ممكن تقابلنا لو فرشت معاكي في الفرن. لو حسيتوا ان هي فرشت كده، هتعملي ايه؟ هتزودي معلقتين من الدقيق وهتسيبيها ترتاح شوية في التلاجة. تمام. طيب لو شققت، لو حسيتوا ان هي مشققة كده شوية وناشفة، هتزودي معلقتين من السمنة. يعني يعني حسيت ان هي فرشت، يبقى كده سمنتها كتير. لو حسيت ان هي مشققه وماسكه قوي وقفشه كده معاكي، يبقى هي محتاجه معلقه من السمنه. هنعمل ايه؟ ناخد معلقتين من السمنه كده على جنب، هنربهم برضو شويه كده بمعلقه من السكر البودره لحد ما يبقى قوامهم كريمي برضو كده زي انتوا ما شفتوا. وبعد كده اضيفهم على العجينه. بس يعني لو انت اتبعتي المقادير زي ما قلتلك، شايفين اهو نتيجتها، شايفين لا فرشت معايا ولا اي حاجه خالص. اهم حاجه ان احنا نشيل بس معلقتين من السمنه زي ما قلتلكوا من الكوبايه اللي هي مقدار الكوبايه السمنه، اللي هي نص كميه الدقيق. تمام كده طبعا مفيش اسهل منها.
منها وصفة شايفين حطيتها بقى في الفرن على درجة حرارة اهدى درجة حرارة عندك على الفرن، وتسيبيها بقى لحد يعني لمدة ربع ساعة، من ربع ساعة كده ل20 دقيقة او اقل كمان. المهم ان هي ما تاخدش اللون اللي هو الذهبي ده خالص، هي تبقى لازم تطلع فاتحة شوية. هي اخدت مني شوية من تحت كده، بس لازم تطلعوها افتح من كده. بس شايفين هي من فوق بيضة خالص. ما ونسيبها بقى في الصاج لحد ما تبرد تماما، ما نحركهاش، لان لو حركتيها وهي سخنة طبعا هتتهري معاكي. فلازم تسيبيها تبرد خالص وبعد كده تبقي تخزنيها براحتك. من الوصفات السهلة جدا، وصفات الحلويات العيد اللي مش بتاخد معاكي وقت خالص، وفي نفس الوقت ان شاء الله تطلع. واي حد هيدوقها كده هيفكر ان انتي شارياها جاهزه مش عاملاها في البيت. وكمان عايزه اقول لكم ان انتوا ممكن تحطوا بقى عليها اي حاجه حابين تحطوها. ممكن نحط مكسرات، تحطوا قرنفل، في ناس بتحب القرنفل وفي ناس بتحب حاجات كتير كده ممكن نشكلها بيها. بس انا حبيت ان انا اعملها ساده كده، بسيطه وسهله ولذيذه وطعمها حلو جدا. ويلا جربوها بقى وقولوا لي رايكم ايه. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناة لو لسه مشتركتوش، وتفعلوا الجرس عشان نكمل ان شاء الله مع بعض وصفات العيد. كل سنة وانتم طيبين. كمان لو الفيديو عجبكم يا ريت تعملوا لايك عشان منحسش ان تعبنا راح على الفاضي. والسلام عليكم.